عدد جديد، صنعة جديدة من حصتكم اللي تعودتوها، اللي تطلع لكم كل جمعة على قناتكم شروق تيفي. L'artisan يخدم حاجة تسوى، هذه هي l'artisanat اليد. وهذا الموروث الثقافي ديالنا خاص بهذه المدينة، أنا حابين نحافظوا عليها. الجديد حبوه، القديم لا تفرط فيه، يعني بالقديم جينا للجديد. خذ صنعة بوك لا يحقروك. ألف صنعة وصنعة مع بشير العلاوي، نهار الجمعة 6 تاع العشية على الشروق تيفي.